استاذ ماجد، السلام عليكم. وعليكم السلام خالد العزيز. شو الصحة عيني؟ الله بعد عينك. اقول لك عندي اعلان مال قطع اراضي. قادر. ما الله يهديك. ابو من؟ انا ابو مصطفى. ابو مصطفى، وين بيا مكان؟ نفس كربلاء، بين خان النص. خادم خادم. يمتى تفرغ استاذ ماجد؟ انت يمتى تريدنا؟ انا عيوني لك، ومن وياي؟ ابو مصطفى، ابو مصطفى. لا لا، العفو، مو جنابك. العفو، على راسي. قصدي من وياي من الفنانين، فنانات، لو بس تريد وحدك؟ انت ورحيم مطشر اذا تجون. خادم. ما الله يهديك. خادم. يمتى مثلا توعد؟ بكيفك انت، يمتى تريدنا نجي كربلاء اجيب اخوي واجي، يعني نتفق على السعر، نتفق على هذا، ايش راح اقول؟ إن شاء شنو اللي الله. تريده؟ شنو؟ هو يعني القطع هنا موقعها حلو، بعد من يمك ترتيبك استاذ ماجد. انت وين بيا مكان؟ بشان النص؟ استاذ ماجد، حمزة الحيدر انا. اهلا اهلا، ولك.